بيكم في كلام إلهام. أحيانا إحنا بنكون قاصدين إن إحنا نساعد الناس اللي قدامنا ونقول لهم كلام يخفف عليهم كده، وتبقى الدنيا أسهل شوية لو سمعوا مننا الكلام ده. بس الحقيقة أحيانا برضو بنرمي كلام زي الدبش بالظبط، وفاكرين إن إحنا بنقول الكلام ده بحسن نية، وهو فعلا بيكون بحسن نية، لكن نتيجته بتبقى عكسية تماما على الشخص اللي بيسمعه. إحنا قاصدين خير، لكن النتيجة بتاعته بتبقى وحشة جدا على الشخص ده. النهاردة هقول لكم 5 عبارات بنقولها لأي حد عشان نخفف عنه الحزن، الألم، ضياع أي حاجة منه، لكن الحقيقة النتيجة بتاعتها بتبقى عكسية تماما. والشخص ده أيا كان مسماه، ممكن يكون زوج أو ممكن يكون خطيب أو حتى صديق، بس مش أكتر من كده. وليه بنقول النهاردة ال5 جمل دول؟ علشان ناخد بالنا، وعشان نبقى فعلا واقفين جنب الناس اللي بنحبهم، بدل ما احنا بنبهدلهم بالكلام بتاعنا واحنا فاكرين ان احنا بننفعهم. يلا بينا نشوف ايه هما ال5 عبارات دول.